السلام. اليوم غادي نصيبو هاد ال brioche بكريمه الكوك، كيجي زوين. كنحتاجو نص لتر الحليب، الخميره ديال الخبز، السكر سنيده، بيضة وحده، الملحة، 350 غرام ديال الدقيق الفورص. كنعجنوا العجينة، كنحطوها تخمر، كندوزو كنوجدوا الكريمة. كنحتاجو نص لتر الحليب، جوج معالق ديال المايزينا، واحد شوية ديال الشكلاط ابيض، وكنضيفوا عليهم الكوك. تنخلطوا كلشي، تندوزو كنوجدوا العجينة من بعد ما خمرات، كنقرصوها بهذا الشكل هذا، وتنعمروها بالكريمه ديالنا. كنتنيوها فوق الكريمة وكندهنوا ليها الجناب ديالها بالبيض، كندخلوها كطيب، كنرشوها بشوية السكر glacé، تنزوقوها بالكريم، كريمة الشونتي اولا كريمة ميسكاربون، وكنزوقوها بال fraise ورافايلو على حسب الاختيار. بالصحة والراحه، جربوها كتجي زوينة.